يعطيكم العافية. احنا موجودين هالبيت قدام مستودع شركة الاتصالات. شركة الاتصالات انضمت لمشروع البحر إلنا وقررت انه هي تساهم معنا في استخدام جزء من المخلفات اللي موجودة عندهم جوات المخازن. تابعونا حتى تشوفوا جولتنا اليوم في مخازن شركة الاتصالات. حصلنا على مجموعة من الأشياء من مخازن شركة الاتصالات زي ما انتم شايفين. هاي البكرات هاي بيستخدموها للسلاك، حصلنا على تنتين زي هدول، بالإضافة لمجموعة عبارة عن 10 عمدان كهرباء. بس طبعا هاي في جزء منها بتكسر، فبالتالي هي بتتخزن بالمخازن. فشركة الاتصالات ساهمت معنا بهاي المجموعة من الأشياء، بالإضافة لأنه كمان في أعطونا عدد 4 مشاطيح حالة جيدة، اللي كمان هدول كلهم ممكن نستخدمهم في إقامة موقع مشروع البحر إلنا. تابعونا.